L'équipe، السلام عليكم. دائما مع الجابوني اللي هو عملاق البلاستيك. اليوم جبنا لكم عجانه بومان. عجانه بومان هذه وشحال فيها la puissance؟ راهم يقولوا 1200 واط، 1200 واط، 6.5 لتر، كما راهم يقولوا 8 opérations، وفيها 4 fouets. يعني وش 4 fouets؟ يعني فيها ال fouet هذا، وفيها هذا، وفيها la tête هذه، وفيها spatule اخرى. وهذه راهو يقول لك، يشرح لك باللي تلض على هذا cadenas، تطلع لك la façade هذه باه تقدر تبدل الطاس تاعك. La puissance تاعها راهم يقولوا 1200 واط، يعني 1200 واط. نروحوا هذه marque المانيه، السعر تاعها 3 ملايين و50 الف، التوصيل متوفر 58 ولايه. راهو يقول لك باللي نصيحة من عند صاحب المحل، يقول لك كي تجي تخبزي بها الكسرة ولا المطلوع ديريها في ال deuxième vitesse، ما تزيديش. هذه هي النصيحة باه تعيش لك à vie. ركزي معايا مليح. نبداو، قلنا فيها 6.5 لتر، فيها 1200 واط، فيها 8 opérations، وفيها 3 fouets. فيها ال fouet هذا، وفيها ال fouet هذا اللي يخدم الكسرة، وفيها ال fouet هذا اللي يخدم تاع العجينة تاع الكاطو، ولا تقولوا بصفة عامة حتى البغرير. البغرير هو الغريف. ركزوا معايا مليح. فيها 1200 واط. لهنا عندك قفل هذا يفتح. النصيحة من عند صاحب المحل، راهو يقول لك مادام كي تجي تخدمي بها الكسرة ديريها في ال deuxième vitesse، ال deuxième vitesse باه تعيش لك à vie. السعر تاعها راهم يقولوا 3 ملايين و50 الف، التوصيل متوفر ل 58 ولاية. هذه العملية رقم 1. العملية رقم 2، راهو يقول لك باللي جبنا لك عجانة la marque ميلتي سمارت، الشركة تاعها، القطاع الغيار تاعها الماني، فيها 1000 واط، 5 لتر، ونفس الشيء 3 fouets. وراهو يقول لك هذه راهي digitale، هذه دير 2,750,000 ال digitale هذه. ركزوا معايا مليح. و les fouets كما تفاهمنا. نزيدوا هذه تستخدم هنا في البرج. نزيدوا نروحوا لهذه الاخرى، قلنا 1000 واط، نركزوا على هذه، فيها 1300 واط، فيها 6.5 لتر، التوصيل ثاني نفس الشيء متوفر 58 ولايه. وهذه بالصح ماهيش digitale، هذه simple، بصح شني غوله. يعني فيها 1300 واط، 6.5 لتر، راهم يقولوا التوصيل متوفر ل 58 ولايه، السعر تاعها 2,750,000. نزيدو نروحوا لحاجة خلاف، نروحوا لحاجة خلاف، la cocotte تاع تركيا. هذه قناة شوف من دارك، كثر لنا ال partage باه تشوفي جديد وتسمعي لنا مع الشرح. هذه راهم يقولوا فيها 7 اطرات، صنع تركيا، تخدم يقولوا clipso كي راهي دايرة هكذا كما راكم تشوفوا فيها. فيها صفارة secours وما تكلاطيش وطيب حمر زبدة بال garantie. هذه العملية رقم 1. العملية رقم 2، راهو يقول لك باللي فيها joint زايد وتقدري تستعمليها كسكاس، يعني تقدري تستعمليها برمه بالكسكاس وتقدري تستعمليها كوكوط. السعر تاعها 2,050,000. هذه منه من راكي تلقاها اكثر، تلقاها حتى 3 ملايين، لانه ليه السلعة زادت وما كاش وما هيش تدخل. نزيدو نروحو لهذه الحاجة الثانية اللي هو فرن كهربائي، راهم يقولوا 38 لتر، 90 ضبط الوقت، كما نقولوا احنا ساعة ونص. تقدري، راهو يقول لك الطاقة كما نقولوا احنا ولا la puissance 1600، طهي سريع، شوايه، راهو يقول لك deux plats و tourne-broche و même temps ventilo. يعني شوف فيها قدان عملية و 38 لتر، وكاينه تحتها juste 46 لتر، راهم يقولوا 1600 واط، ويقولوا 90 ضبط الوقت، ويقولوا طهي سريع والشوايه وكذا ومنه من هي و tourne-broche و même temps ventilo. هذا السعر تاعو 1250 وهذا السعر تاعو 950. التوصيل متوفر 58 ولايه، la quantité بقات حاجة قليله. نروحوا للمقلاة الكهربائية والله نقولوا ال friteuse. هذه راهي طيب بلا زيت. كاين امهات ما يحبوش يفسدوا الزيت ويحافظوا على l'estomac تاع اولادهم، والله كيما نقولوا حنا تاع ازواجهم. الام اللي تحب الطيب كيما نقولوا حنا طهي بدون زيت، طهي بلا زيت. هذه تنحيك la boule de stress. مدام ركزي معايا مليح، كاين امهات يفهموني واش راني نهضر، وكاين امهات يقول لك شراوي شاري برك. المهم الامهات اللي يفهموني واش راني نهضر ماذا بهم يركزوا معايا. فيها 4.2 لتر، دير 2,200,000، 360 درجه. السعر تاعها راهم يقولوا 2,250,000، والتوصيل راه متوفر 58 ولايه، وصحاب الجملة يتصلوا بينا بالخاص. نزيدوا جبنا لكم ال cintre هذا يدير 25,000. هذا راح يساعد الامهات بالبزاف. كاين هكذا وكاين ال chromé، نديروه ورا الباب، juste كي تجي تسكر الباب راح يسكر عليها. ماذا هاو كيف يجي يتعلق، ما تظلي تحفريلو ما والو، ما تظلي تحفريلو ما والو. هذا السعر تاعو 25000، وتعلق فيه les vestes. المهم صالح لكل مكان وزمان. نزيدو جبنا لكم ال friteuse هذه اللي طيب بالزيت، السعر تاعها راهم يقولوا 1100، توصيل متوفر 58 ولايه، فيها 4.5 لتر، 200 واط. المهم كما راكم تشوفوا فيها هكذا، الشرح راح يكون بسيط به الناس الكل تفهم. نزيدو نروحوا جبنا لكم هذه ال juteuse اللي تلوحه تشينا، تلوحها بها بالكشور، الكشور يحدروا منا والجي يحدر منا. السعر تاعها راهم يقولوا 750، والتوصيل راهو متوفر 58 ولايه. هذه machine تاع la pâte ولا ال machine كيما نقولوا حنا تاع القلب بقلاوه ولا، المهم راهي صالحه لكل مكان وزمان. السعر تاعها راهم يقولوا 350، هذا السعر تلقاه غير عند العملاق. نزيد نروحوا جبنا لكم هذه اللي هي طابونه، هذه طيب كيما نقولوا حنا في الشبوبي، طيب لك البغرير، طيب لك الكسره، طيب لك حتى مانيش عارف انا كيما تسميو هذا البرجر، تشوي لك اللحم، يكون لهنا الحرارة راح تكون منقسمة على كل الجوانب. يعني كما نقولوا احنا ما تظلش تحوشي المطلوعه مادام ولا تحوشي في الكسرة ولا ديري ثقاله، هذه راح تطيب لك قد قد. فيها 1000 واط، بصح طيب في الشبوبي. السعر تاعها 480، توصيل متوفر 58 ولايه. نزيدو نروحوا الفكرة هذه اللي راهم يقولوا الرحايه تاع القهوه. الرحايه تاع القهوة هذه فيها اشكال وانواع، والسعر تاعها كما راكم تشوفوا فيه، فيها 150 غرام، فيها 250 غرام، وراهم يقولوا دير 950، 1150، والتوصيل متوفر 58 ولايه. نزيدوا نروحوا لبلاصه خلاف اللي هو العجان هذا الغول، هذا عجان غول، هذه pétrin غوله غوله غوله. هذه الامهات، العمات، الجدات اللي راهي تخدم في الكاطو، اللي راهي تخدم في المطلوع، اللي راهي تخدم في الكسره، جايكم رمضان، ما تنساوش باللي العملاق راح يتهلا فيكم. العملاق راهي تتفرج فيه غير الام المحظوظه، كل ام محظوظة هي من تتفرج وتسمع العملاق، لانه راح يوري لك ويشرح، وماشي عقلية طرطق الكرتون برك، راح يكونوا عقليات في جزء من الثانية راح نفسر لك بالحاجه. المهم الحاجة الاولى هذه فيها 2000 واط، 12 لتر، راهم يقولوا كل شيء inox، ال moteur تاعها لداخل نحاس، 12 لتر يعني غوله بركة مدام، و 2000 واط يعني اكبر عجانه في ال monde entier. هذه قطع الغيار تاعها الماني، تركب هنا في البرج. اللهن قطع غيار صيني ثاني نفس الشيء، وشني صادقة la marque Multi Smart، ما كاينش ام جزائرية ما خدمتش بيها ولا ما عندهاش في الدار. السعر تاعها راهم يقولوا 3 ملايين و600، وبقاو ثلاث حبات الاخرين. لا خطراكش هذه كي نجيبوها في المية كرتون يعطينا زوج حبات. المهم نزيدو نروحو لحاجة خلاف اللي هما ال plat تاع ال four، هذا يتباع بالميزان، السعر تاعو يدير 85. ال service هذا كما راكم تشوفوا فيه تاع الطبسي يدير 1,200,000، فيه 24 pièce. زيد نفس الشيء جبنا لكم la série تاع الطاوه هذه والمرميطه، طاوه ومقله ومرميطه صغيرة ومرميطه كبيره. هذه السعر تاعها 1150 تاع تركيا، ما تحول ما تزول منا ومنا مدام راح تلقيها حتى 3 ملايين. نزيدو نروحوا للفكرة هذه دير 550، تحبي تدي بالحبه 180، متوسطه 190، والكبيرة 200، كل تديها ب 550 تاع تركيا. والذراع تاعها حديد كما راكي تشوفي فيها inox، هذا ما يحكملكش السخانه، فيه المادة la marque bakélite. كاين امهات يفهموني واش راني نهضر، كاين امهات ما يفهمونيش، يعني كي نقول لك باكيليت ما تحكمش السخانه. نزيدو نروحو جبنا لكم الطاجين تاع المطلوع راهو ب 60000. جبنا لكم الكوكيطات طيب حم الزبدة، فيها صفارة secours وما تكلاطيش، من زوج يطرات حتى ل 50 يطرا. نزيدو نروحو لبلاصه خلاف ال service هذا اللوزيه، اللوزيه 150، هيه ها 3000 147 سلكوا فيها فلوزين. زيد نروحوا لهذه العظمة كما راكم تشوفوا فيها 85000. هذه قصعة تاع العظم كما راكم تشوفوا فيها بقى. كاينة هكذا ب85، كاينة ب100، كاينة ب160. كاين ناس يشتيو يسمعوني وما يشتيوش يدخلوا لل live باه ما يطلعش، يقول لك باه ما يربحش. قول له ولدي راهو الربح بيه بوجه ربي ماهوش بوجهك انت. قول له يكثر لنا ال partage وينعل الشيطان يروح عليه. كاين هذا ثاني نفس الشيء، ال chromé اللي شفتوه يتعلق ورا الباب، السعر تاعو 25000. اصحاب الجملة ماذا بهم يعيطونا، اصحاب الجملة ما مشي يعيطونا هاد الايامات، راهو يقول لك السلعة زادت وكل، حنا نقولوا لهم باللي كاينه سلعه ما زدنا لهاش خلاص. زيد جبنا لكم. ال ménage بقوه. ما نعرفش نشرحو لخاطركش هذا يشرحوه غير الفتيات، ماهوش الدور تاعي هنا. خلاص، لهنا كون نبدا نحلوي ما نخرج. خليني نحلوي غير هنا برك في الحوايج اللي نعرفهم هنا برك. السلام ورحمة الله. جبنا لكم ال sèche-linge هذه تاع الحديد. السلام ورحمة الله. كما راكم تشوفوا فيها مجفف الملابس، هاي كيف يتحل. السعر تاعو هذا يدير 250. كاين هكذا وكاين بلاستيك. تفرج بابا، تفضل تفضل تفضل. ليش زيد عندنا هذه الفكرة اللي هو يقولوا له bol mixeur، راه متوفر ثاني، والامهات باه تخبيو فيه les plaques تاعكم السشوار. راح نولهكم، جبت لكم عبسة في الشبوبي في الكوتشي. مش شرط الامهات، الفتيات ثاني يتصلوا بالخاص ثاني، الامهات، العمات، الجدات. هذو كان العملاق يخدم مع الناس الكل بصفة عامه. راه يقول لك نخدم مع الناس الكل. نديك برا تشوفي دوره، تشوفي جوله. عندنا ال solde راه بقوه. شني ما لقيتش كان نطرحو لخطراكش الجرده هذه كما يقولوا احنا السبيطار. هذا المحل رقم 1. دوك نروحوا مع بعضانا وتشوفوا الجديد. الزبيره هذه الطابلينه ما سولديتهاش، قعدنا منها عرام. كي درنا لها solde؟ ما درت لهاش solde، كون عرمتها هنا كون خلصناها. الامهات، العمات، هذه ال deux étages ديرها ب 60,000. هذه راهي solde ب 60,000. دوك نطرحوها وتشوفوها كل. زيد ال porte-chaussures هذه دوك نزيد نطرحها لكم وتشوفوها كل. الزبيره روح جيب لنا هذيك الطابله، شرجيها لنا كل.